الفيديو غادي نتاكدوا على ان les profils اللي كيخدموا ال sabot ما فيهمش ذره ديال الانسانيه، لحقاش باش تشوف المراة كتقول لك بنتي مريضه خاصني نديها ال clinique، وبنتها كتبكي وكتخوت الربا اللي خلقها وما عرفناش واش développات شي trauma ولا دارت شي crise de panique، وانت غرضك غير تشمتهم في ديك الرويضه اللي مازال لاصق فيها ال sabot، لحقاش عرفتيهم ما عندهمش الساروت. شوف الرباعة ديال الحلال في الشيء ما تيحشموا ما تيرمشوا. وهنا غادي تسمعوا هاد الشرطي الاداري فاش شاف القضية شعلات بغى يطفي العافية وقال لهم حلوا ال sabot، والو. وبغيت نقول لهاد الاخت اللي كانت ضحية هي وبنتها ديال هاد ال sabot الغير قانوني التابو زباليت، ان اعضاء مجموعة Zéro Sabot sur واتساب اللي خاصة بالناس اللي شراو السوارت مستعدين انهم يتكلفوا لك بجميع مصاريف المتابعة القانونية، والا احتاجتي حتى المحامي راه موجودين معنا. المهم هاد الدراري نتاع Zéro Sabot تيحيدوا من هنايا خويا، راه تيوقفوا مع بنادم لا اله الا الله، تيديروا خدمة ديال المعلم والله العظيم، تيديروا واحد الخدمة اللي الناس المسؤولين ما تيديروهاش. وكيف سمعتوا ان هذا ال responsable ديال صحاب ال sabot كيقول للسيد انا نخلص ديك 30 درهم، والسيد كيقول لي ما تخلصوش تحيدوا بالقانون. وانا واحد اللحظة صافي السيد كشكش وجهه بغى يجبدو من بلاص، والسوبر هرقاوي ما على بالوش. شو شحال واقفين ها واحد وجوج وثلاثة واربعة. وباش تفهموا علاش السوبر هرقاوي مازال ما حلش ال sabot واخا قال لي غادي نحلو، بكل بساطة كيتسنى شي واحد حنين اللي غادي يبغي يدخل بخيط ابيض ويخلص ديك 30 درهم باش ما يبانش تبيضق soi-disant قدام هرقاوي اللي معاه. وهاد اللعيبة داخله في البرمجة ديالهم، فاش السيد عيا ما يتسنى وصبرو تقاضى يبغي يدير شرع يديه ويهز الرويضه بال sabot لاصق فيها. وهنا واحد اللحظة فاش بداو كيتجاروا السوبر هرقاوي شاف على اليسار ديالو لقى بيضق داير مع يديه، فاش دار على اليمين بان ليه بيضق واقف في بلاصتو، قال لي طلع الضيم. وهنا من بعد ما الميني هرقاوي فهم انه خصو يدير شي حركة بدا كيتبربص حتى وصل عند السيد ودفعو من صدرو باش ي écarter. وهنا السيد لحقاش عارف شنو كيدير عاطيه حنكو ديك اللعبة بين ليا. وخلينا من التعاليق ديال دوك الصحاح ديال فيسبوك ديال. وهنا كنشوفوا الميني هرقاوي بقى كيعيش اللحظة في التعراير ديالو، هي اكثر حاجة كيلقاو فيها راحتهم، داكشي ديال تطلق مني وياك كنعطيك حنكو. المهم هادشي كامل وقع في بيرانزاران، وهذا مصطفى اللي كيبان لكم كيعرعر هو نفسه في هذا الفيديو فاش طاح الراس في الراس مع مستنطره الزرقاء. وهنا في اخر المطاف حيدوا الصابون من الرويضه، ونتمنى ما يكونش لحقاش شي حنين خلصهم في داك الصابون. المهم هاد الصحاب ديال ال sabot اللي كيديروا ال sabot للطوموبيلات والله الا خصهم الحبس بالله، ولكن مع الاسف ما تيهضر معاهم لا بوليس، ما تيهضر مع لا مسؤولين، ما تيهضر معاهم حتى شي حاجة. واصلا هاد ال sabot هذا ماشي قانوني بتاتا. كيفاش اخويا، كيفاش خويا انا حاط الطوموبيله ديالي في واحد القنت يجي واحد منين ولا كيجي يدير لي ال sabot وانا مزروب، وانا عندي امي مريضه، با مريض، ما عرفتش شنو عندي، مزروب، عندي خدمة، عندي بزاف ديال الحوايج. كيجي شي هرقاوي بحال هكا كيدير لك ال sabot، وال sabot ماشي قانوني. يعني فين راكم المسؤولين، فين راكم؟ ما عرفت انا هادشي تيضرب في الخاطر، والله الا تيضرب في الخاطر. انا ما يمكنش نقولوا حنا قانونيين، ولكن دايرين واحد la machine تيخلصوا فيه، ولكن قانوني، عندك ورقة، عندي اللوازم، عندي كلشي، تخلص الضريبة ديالي، كندير كلشي. هادو ما تيخلصوا لا ضريبة لا حتى شي حاجة، وتياخذوا 30 درهم كل طوموبيله تيديروا فيها sabot تياخذوا 30 درهم. الغدر هذا والله حتى الغدر. ولكن مع Zéro Sabot ديال هاد ال groupe هذا تحية لي من هنايا اللي دايرين واحد الخدمة اللي ما داروهاش كاع المسؤولين الكبار اللي مسؤولين على هادشي هذا، والله ما داروها. Zéro Sabot كيبيع لك واحد الساروت، كاين ثلاثة د السوارت اللي بغى شي واحد يشري ثلاثة د السوارت، كدير معاك احتياط. اي واحد شي هرقاوي بغى يدير لك الصابون تاع الطوموبيله ديالك، ما تهضر معاه، ما تكلم معاه، سير وحل الصابو ديالك وحل بعدا، حل الصابو ديرو في ال coffre، من بعد عيط له قول له 30 درهم معلم لو بغيت نعطيك الصابو، ولا انت شد مو ولا حمو في البحر، ما عندك به غرض. المهم يضيعوا. الو. الو. السلام. لاباس خويا؟ مزيان؟ انت هي الصابو؟ اه. محشومه عليك اختي. وانت محشومه عليك. وكون جيتي ودويتي معايا زوين نحيدو. اخويا كامل كتقول هاد الهضره. كلهم تيقولوا هاد الهضره، كلهم تيقول لك وعيتيني ندير لك ونزول لك هذا ونزول لك الصابو، ماشي ديتيه ليا. والله ما يزول لك الصابو بالله، خصك تخراي له 30 درهم عادي يزول لك الصابو. كامل كتقولوا هاد الهضرة في الاول، ما فهمتش انايا. دابا اللي غنقول لك انا، سمحي لي، رجعي لي هذيك. عرفتي حتى جوج مرات وما عمرك قصوها تما، ما فهمتش انا كيفاش انت قصتيها. والله الا شكيت فيها، قلت انا كنعرف مولاتها، انا كنعرف مولاتها. سول غير الولد ديال بيرانزاران، هذاك اللي كيكون في بيرانزاران. سولو هذاك الشركة كامل كيعرفني، ما كيديرش لي الصابون، كيقول لي على راسي وعينيا، وانت جيتي حطيتي الصابون، محشوماش. دابا شنو هو تعاملي معايا؟ وانت ما تعاملتيش معايا باش نتعامل معاه. تعاملي معايا، ديريني بحال خوك، انا غنميزيها من جيبي والله، جيبي لي الصابون الله يرحم لك الوالد. تبقاو يبكيو بحال الكلاب وتعاملي معايا، وفي الاول يا صاحبي ولا تعامل عندك الزرع، غادي نضيع بداك الصابون، خصني نصب على البنادم ب 30 درهم، نعطيك الصابون رجعينا الصابون. ولكني ما خصهاش ترجع له الصابو، حيت لا رجعت له الصابو عاوتاني يطيح في وقت اخر، تا هو عاوتاني يدير الصابون لشي واحد، شي طوموبيله خدا اخرى وهي غاديه. يعني لقيتي في الطوموبيله ديالك فيها الصابو وانت عندك السوارت، سير اخويا فتح ليك، خذ لك راحتك، فتح اخويا، خذ داك الصابو حطو في الطوموبيل، عيط لك قول له لا بغيتي 4000 ريال، لا بغيتي نرجع لك الصابون، ما بغيتي شي دبر راسك، وانت اصلا ما ترجعولوش كيف ما قلت لكم. المهم جلي ديرو، المهم بيع حديد بالكيلو، فهمتي؟ راه فيه الفلوس، ضيعو احسن من هو يضيعك ويضيع لك وقتك ويضيع لك الخدمة ديالك ويضيعك امك ولا باك يكون عياني ولا هذا، بزاف تاع الحوايج. اللهم تضيعو احسن باش مرة اخرى ما يعاودش. بلا شك كلكم عقلتوا على هذا مصطفى البوحاطي اللي بغى يدير متحمار في سيال لهاد ال médecin dentiste. كلهم بحال هكا، والله الا كلهم بحال هكا. صورنا كلشي، ها كتمثل كتمثل. One eternity later. ومن بعد المسرحية اللي رجعت عليه بندامه، قرر انه يدير عقله. تيقولوا ودي طمطم، صافي غتجي تلقى طوموبيل ديالك ما يدير لها الصافي. مرة اخرى نوصي، مرة اخرى نوصي. كاين الناس يوصي وراسي صافي. انا نرحم لكم الوالدين، هادشي اللي غتسالوا من عندي، وحتى هي مزيانه، حتى هي راه هادشي اللي كاين. واحد اخر غادي يخلص وغيسب، انا ما نخلص ونرحم الوالدين، كاينه ولا ما كايناش؟ تزول الصابو بالادب، تزول الصابو، تزول ما تزولوش، حنا غادي نزولوه بيدينا، ما كاين لا غوات لا صداع لا والو. حنا سلمي وانت خصك تكون سلمي، ما كنتيش سلمي غادي تجيبها في راسك معلم. والسوار ديال اللي بغى ديال الصابو السوار. دابا en rupture de stock، وفاش غادي نوجدو stock الجاي غادي تكون فيهم واحد الزيادة في الثمن، ولكن دابا عطينا فرصة اخيرة للناس اللي كيتمعكزوا على la commande باش يستافدوا من نفس الاثمنه اللي كاينين حاليا، وما يكونوش كينتميو لقبيله كعكاع اللي ما كيكومونديو الساروت حتى كيدار لهم الصابو. سيروا خذوا الصابون الدراري، الناس اللي ساكنين في كازا سيروا خذوا الصابون. يعني حتى انا بعدا راه دخلت بعدا لكازا ولا كنت كاري شي طوموبيله، اول حاجة غادي ندير هو غادي ناخذ داك الصابون، غادي ناخذ داك السوارت، نقول له جيب لي اخويا السوارت، فاش غنسالي بيهم غادي نعطيهم شي واحد محتاج لهم صافي. المهم انايا الا كنت تسالى في كازا ضروري السوارت يكونوا عندي، يعني في اي لحظة طق يديروا لك الصابون، طق اجي طق لصقوا لك الصابون، مشكلة. كتجي وكتلقاه راكب في ال pneu ديال الطوموبيل، واش هو قانوني ولا ماشي قانوني؟ واش هاد الناس اللي داروه عندهم شي سلطه؟ شكون هما اللي داروه بعدا؟ راه ما عندهم حتى شي صفة. فاش يركب الصابو جيب مفوض قضائي ودير اثبات حال في النازلة ودخل المحكمه، وكاين حكم قضائي خارج من المحكمة الادارية ديال الرباط يقضي بعدم مشروعية الصابو، اقول يقضي بعدم مشروعية الصابو، وممكن يمشي حتى الجنحه، لان ممكن واحد يجي يلقى الصابو تجيه crise cardiaque ولا يموت ولا توقع شي حاجه، ولا مرا حامله تجي. الصبيغه ديال السبيطار. لهذا تنقول بان الناس اللي كيدير لهم ال sabot يدخل الاجراءات وراه يعوض. غير كيجيو كيركب ال sabot هكاك عشوائي وراه ما عندهمش الحق. واش هما بوليس؟ واش هما مخزن؟ واش هما سلطة محليه؟ واش هما عندهم حكم قضائي تينفذوا فيه؟ بحال واحد السيدة اللي وقع عليها المشكل مؤخرا، غادي بنتها لهذا السبيطار، فاذا به كتجي كتصيب ال sabot خصها توصل. كي غادي دير هاد السيده؟ كي غادي دير؟ من يحمي هاد السيدة هادي من الشطط ديال مالين ال sabot؟ ال sabot اللي كتجي المهم، خلاصة القول، ال sabot ماشي قانوني. يعني هنا عندك اخويا، خذ zéro sabot من عند السوارت، خلي معك في الطوموبيله. قال كيني ولا مينا، سير اخويا، انت ما عندك ما ديك، سير افسخ حتى عندك ال sabot وحطو عندك في ال coffre، ما تغنى حد، ما تدبز مع حد. ولكن في حاله الا ما عندك الساروت، غادي تتجه اتجاه معاكس، وهو سير اخويا دير القوانين ديالك، خصها دار، سير عند محامي، سير مفوض قضائي، المهم خصك تعمر عليه كنشلو كيف ما تنقولوا. هذا هو الحل الثاني. الحل الاول بصحاب ال sabot خصك تمشي عنده الساروت. الحل الثاني هو تلتجأ للقانون. وهادشي اللي كان في هذا الفيديو هذا، نتمنى يعجبكم. خلي معاك like، subscribe، commentaire. نتلاقاو في فيديو جاي، تهلاو.